السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة أنواع سعاد. اليوم نقدم لكم كيك بارد بثلاث طبقات وبنكهة الحامض والبرتقال. كيجي لذيذ بزاف. إلا جربتوه ما غاديش تندموا. كنتمنينا الإعجاب ديالكم. هنا في المقادير عندي كأس مملوء من الدقيق، من الأحسن يكون خاص بالحلويات، نصف كأس من سكر سنيدة، نصف كأس من الزيت، عندي بيضتان من الأحسن يكونوا بحرارة المطبخ، عندي هنايا قشور الحامض، عندي واحد ياغورت تقريبا ملعقة كبيرة حتى لجوج معالق بنكهة الفاني. عندي هنايا واحد الساشي ديال خميرة كيماوية 8 غرام. في إناء غادي ناخدو جوج البيضات كما قلت لكم، من الأحسن يكونوا بحرارة المطبخ. غنضيف ليهم السكر، وغادي نحركهم مزيان حتى ينسجموا. نستعمل غير ضرب يدوي. غنضيف قشور الحامض، ممكن تستعملوا قشور البرتقال اللي يعجبكم. غنضيف نصف كأس من الزيت والياغورت بنكهة الفاني من الأحسن. صافي كنحرك جميع المكونات. غادي نبقى نضيف الدقيق شويه بشويه، ما نضيفوش دفعه واحده. غنضيفو نقسموه تقريبا على 3، جوج المرات حتى 3. صافي نبقاو نحركو. كنضيف الكميه المتبقيه ونضيف الخميره الكيماويه. اكيد نغربلوهم بجوج، الدقيق والخميره. صافي نحركوهم في الاخير غير بشويه، ما نحركوش بزاف. في الاخير ملي كنضيفو الخميره ما كنحركوش بزاف. كناخدو الطاوه دهنتها بشويه ديال الزبده ورشيتها بالدقيق. غادي نكب فيها الخليط ديالي. هنايا الطاوه من الاحسن تكون هذيك اللي كتحل من الجناب. الا ما عندكمش ماشي مشكل. صافي كنوزعو الخليط على الطاوه ديالنا وكندخلوه للفرن على درجه حراره 150. بالنسبه للطبقه الثانيه عندي هنايا 4 الياغورت طبيعي بالسكر، عندي 6 الملاعق ديال الحليب بودره او النيدو. ممكن تضيفوا السكر الا بغيتو على حسب الذوق. غادي ناخذ الياغورت، غادي نديرو في شي اناء. هنا استعملت 4 على حسب المول اللي غتستعملو. ممكن تضيفوا ممكن تنقصوا. غنضيف حليب بودره، غنحركهم مزيان. كما كتشوفوا كينسجموا مزيان، كيوليو خليط كريمي. هنا الكيك ديالنا من بعد ما خرجناه من الفران غادي ناخذ نسقيه بشي سيرو. انا استعملت السيرو ديال درت فيه كاس الماء ونص كاس ديال السكر وعصيرة الحامض والساشي ديال الفاني. ممكن تستغناو كاع على السيرو ماشي مشكل، كتجي حتى بديك الطريقه زوينه. وغادي ناخذ الخليط اللي صاوبنا، غادي نضيفو فوق الكيك وغنقادو مزيان وغندخلو للفرن اللي نكونوا شعلنا غير من الفوق فقط حتى كتجمع لينا هذه الطبقه الثانيه. ما نخليوهاش تتحمر بزاف. وغنمشيو نصاوبو الطبقه الثالثه. اللي عندي هنايا 2 كيسان ديال عصير البرتقال، وعندي نصف كأس ديال عصير البرتقال، زدت ليه نصف كأس ديال عصير الحامض كما كتشوفوا معايا. عندي 2 ملاعق ديال النشا او مايزينا، عندي ساشي ديال فلون جابون انا كنستعمل داك الزرق، و4 الملاعق ديال السكر سنيده. ممكن تنقصوا السكر على حسب الذوق. غادي ناخذ الكاسور وغنديروا فيه العصير ديالنا. ممكن ديروا العصير جاهز اولا تعصروا البرتقال والحامض وتصفيوه وتعبروا لنفس القياس. غنضيف الفلون، ممكن تستعملوا فلون ديال الفاني على حسب المتوفر. غنضيف السكر وغادي نضيف المايزينا. نضيف جميع المكونات بمره.
ونخلطوهم مزيان ونحطوهم فوق النار ونستمروا في الخلط بحال هكا، نبقاو نحركو فيهم حتى لدرجة الغليان وكيبدا يتجمع لينا الخليط شوية. ملي كيوجد كيجي على هاد الشكل بحال هكا كناخدو الكيك ديالنا من الفرن. كما كتشوفوا معايا ما كتبقاش مازال سائله، كتجمع. كنوطي عليها، ما كنهزش حتى شي حاجه في صبعي. صافي كناخد داك الخليط كنبقى نحرك فيه شويه، غير شويه باش تحيد ديك السخونيه الكثيره اللي كتكون فيه. غادي ناخد شي ملعقه غنقلبها بهاد الطريقه هادي، وغادي نكب الخليط ديالي وندخلوه للثلاجه حتى كيبرد، اولا المجمد غير شويه الا بديت كيبقى زربانين راه كيتجمع لينا بسرعه. يعني من بعد ما خرجناه غادي نحاول نزيلو من الطاوة، غادي ندوز شي سكين من الجوانب صافي، وكنزيلو الإطار كما كتشوفوا كيتحيد بكل سهولة. الكيك ديالنا كيجي على هذا الشكل كما كتشوفوا. ملي قطعناه كيجي المنظر ديالو رائع والمذاق أيضا أكثر من رائع. كنتمنى تجربوه. إلا عجبتكم الوصفة ما تنسوش ديروا لايك وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كاع الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.